أول شرخ في تاريخ العمال الكردستاني باكاكا رفع صور مظلوم عبدي بدلا من صور أجلاء في تظاهرات باريس. في 11 كانون الثاني نظم باكاكا مسيرة في باريس لإحياء ذكرى اغتيال ساكنة جانسيس ورفيقاتها. الفعالية أحدثت شرخا وتصدعا في تاريخ باكاكا، فقد رفعت صور مظلوم عبدي في طليعة التظاهرة، علما أن التنظيم لم يرفع قط صور حي غير أجلان أو من فقدوا حياتهم، حيث يتم تنظيم التظاهرات وتحديد الشعارات والصور في عموم الفعاليات بشكل مركزي. فرفع صور مظلوم عبدي كان قرارا مشتركا منسقا بين قادة الحزب، وكان سبب هذا القرار هو حاجة الحزب الماسة إلى مظلوم عبدي ورجفاء كردستان للتستر على انتكاسته وتغطية هزيمته. خسر باكاكا عموم قواعده العسكرية وجبهته في باكور كردستان، كما خسر المناطق التي أطلق عليها تسمية مناطق الدفاع المشروع بارستني ميديا. وأصبح باكاكا تحت إدارة جميل بايك بعد عام 13 وسيلة وأداة لأجندات إيران، وقد خلق انهيار السياسة الإيرانية في المنطقة دهشة لدى باكاكا، ولم يبقى لم في أيدي التنظيم وتحت سيطرته سوى شنغال والمناطق المحيطة بمحافظة السليمانية في إقليم كردستان. وبات الحزب مدركا تماما أن هذا أيضا لن يدوم طويلا، لذلك ومن أجل إنقاذ نفسه من هذه الهزيمة يحاول باكاكا استخدام كاريزما مظلوم عبدي كقناع وستار، حيث لم يسمح التنظيم طيلة تاريخه لأحد بالتقدم عدا أجلان وبعض قادته المؤسسين، فحتى في مجال النضال السياسي الداخلي وفقا للقانون الصحيح، حيث منع أشخاصا مثل عثمان بايدمير وصلاح الدين دميرتاج من التقدم وأبعدهم عن السياسة، ولم يتح باكاكا لمظلوم عبد أن يتقدم، بل حتى سلب منه منصب القائد العام لقوات سوريا الديمقراطية قسد عام 21 لولا اعتراض الولايات المتحدة وعدم قبولها بذلك. فمظلوم عبدي صنع بنفسه كاريزما وطورها بدعم أمريكي ودول غربية رغم محاربة التنظيم له. فالصدع الحاصل في هيكل الحزب باسم مظلوم عبدي يعد خطوة تاريخية، فإذا لم يخضع مظلوم عبدي للأجندات السرية الخفية لحزب باكاكا واستطاع احتضان عموم الكرد في رجافة كردستان وعمل بجد وتفان في تحقيق وحدة وطنية حقيقية مع القيادة الكردستانية في إقليم كردستان، لأصبح بإمكانه لعب أفضل الأدوار وأسماها في صفحات التاريخ. وإن لم يقدر على ذلك ولم يحطم سلاسل باكاكا فسيختفي على وجه سرعة وينطفي بسرعة كالنار في الهشيم. فالأمر متروك لمظلوم عبد وحده ليقرر ما إذا كان سيبقى كادر باكاكا أو يصبح رائدا للنضال الكردي المشروع.